دخلنا امس في اعتصام مفتوح، مش كان احنا، ال fac ات نتاع علوم التربية الكل، على خاطر bon عندنا برشا مطالب. اولهم في الهاد نتاعهم اللي احنا توجهنا علوم التربيه، donc deuxième année نلقاو رواحنا في filière اخرى اسمها التربية والتعليم. هذه الحكاية ما illégale، غير قانونية جمله. حاجة اخرى، bon احنا نسميه تحيل وزاري. حاجة اخرى، à part حكاية تغيير تسميه الشعبه، فما عملوا لنا عدد اقصائي اللي هو 8. déjà حتى في les facultés نتاع ال médecine 8 ذي ما فماش، فما 6 apparemment. برشا حاجات اخرين كيما les coefficients تبدلوا. Déjà في التربصات اللي يجيب اقل من 10 يطيح contrôle، اللي يجيب اقل من 8 يطيح contrôle. Programme صعيب، كل prof يقري في programme، معناها كي نقرا انا par exemple physique cours حاجة و TD حاجة اخرى، donc c'est tout. هذايا.